نوع السعلة بتحكي كل شيء. جاد كان عنده سترايدر، وهي نوع من السعلة اللي عندها صفير، عنده هالهورسنس بالسعلة واللي هي دايما ما بتشير لشي منيح. بهيدي الحالة هالسعلة كانت عم بتشير لهايبوكسيميا. هايبو يعني لو، اوكس refers to oxygen، الاكسجين، ايميا وجود بالدم، اكسجين قليل بالدم. غير عن هيك هن عم يكشفوا عليه اكثر، طلع عنده تاكي كارديا وكان عنده اياها 130 دقه بير مينت، وكمان انتبهوا انه هو هيستاكبنيك، يعني عم بيتنفس بطريقه سريعه لدرجه ان هي اسرع من الطبيعي كمان بمرتين.